وفيها طماطم وفيها البصل وفيها الخيار. ما عنديش السلطة خضراء اليوم، كيما قلت لك ما عندكش حاجة ديري في بلاصتها حاجة، ما تربطيش، ماشي تقولي ما عنديش دوك ناكل وخلاص، لا، ديري اي حاجة واحدة اخرى تصلح لك. انا اليوم رحت المجمد ولقيت عندي كمية هذه تاع صدر الدجاج، هذا واش عندي في المجمد، ما عبيش من وين خبيتها. المهم يا البنات بعد ما درتهم حبيت هكا، شوفي اهتمي بالطبق تاعك، ديري هكا زيني الطبق تاعك، اهتمي بيه، غدي العائلة تاعك، مهم تكوني اعطي الوقت للطبق تاعك، زينيه وجديه وتاكلي وحدك، وتاكلي بعيد عن التلفاز، بعيد عن الهاتف، وتقعدي هكا à l'aise وتقعدي تاكلي. هنايا السلطة تاعي ما درتش، ما اليوم درت فيها الا ملعقة زيت الزيتون وحطيتها. كنت تشوفوا واش كاين، حبه طماطم، حبه خيار، مش حتى حبه ولا غير ربع ربع ربع. هذا ما كان يا البنات. المهم.